شكرا لمكناس نيوز على الحضور ديالها، على هذا الالتفافه ولا على هذا الاهتمام كذلك بما يجري داخل المركز الثقافي ميشيل جابر. تدخل هذه الزيارة ديال France Volontaires في اطار التاسيس لشراكه، لروابط ديال التعاون والتشاور مع هذه المنظمة العتيده. وان كان ان الاهتمام ديالها الاصلي هما الاوراش الدوليه، لكن المركز الثقافي ميشيل جابر الى جانب منتدى مكناس للثقافة والتنمية تيبحثوا دائما عن افاق جديدة اللي يمكن الانسان يوظفها ويستغلها لغرضين اثنين: هو الدفع بهذه المجهودات التربوية الثقافية اللي تيبذلها المركز الثقافي ميشيل جابر لصالح الناشئة ديال مدينة مكناس، ومن جهة اخرى هو نشج علاقات مع جمعيات اللي يمكنها حينما تدعو الحاجة تكون تشد العضد ديالنا وتعاوننا وتساند كل ما نبذله من مجهود. فاذا نشكر مريان في شخص France Volontaires، واكيد انه غادي يكونوا عندنا ان شاء الله لقاءات اخرى اللي نفكروا فيها في برامج مشتركة وفي اجندات اللي يمكن يستفد من خلالها بعضنا من البعض. شكرا مرة اخرى لمكناس نيوز على هذه الالتفاته وعلى الحضور ديالها. شكرا.